يقولون قصي مرتاح، باعوا شلون نايم. شعر كتابه هذا انا جاي اغني كذب. اسنابك وموضوع خلي احكي لكم اياه. طبعا قصي ابن دورتي، كنا بعدنا ما طاقين، يعني ما احنا بعدنا لسه ما طاقين. طبعا اول لقاء وين؟ بالراديو. بالراديو ما انطونا فلوس اجور. اي فقلنا لهم مشكورين حبايب. ما متريقين. ايوه يعني والله انت الاستاذ. الوادم حبيبي، اكو اصلي، اكو نسخه، نزلهم اياه. الوادم حبيبي، اكو اصلي، اكو نسخه، نزلهم اياه. موت وما اطخه وما انزل الناس وسخة، ميز الوادم حبيبي، اكو اصلي، اكو نسخه، دزوا لي اياه. اخر اعمالك؟ اخر اعمالي طلب $50. والله اخر اعمالي تطلب قصي، تطلب قصي. ايش عليه يا عمي، حطيتني من انا اطلبك 500. شيء بعد يوم. انت بتطلبني خامي؟ لا ما اطلبك. علاوي. علاوي يطلب بس يضحك. يريد باسكل. يطلب. اشتري له واحد ويريد بعد واحد. والله يا عمو انا اجيب لك رقبتي سداده. وال50. هاي عمي. يا ولد عمي. عندي فلوس اكثر من التمه. منين لك يا تمه؟ حلويات انا. حلويات يا ابو عفيف. خليجون جاي نصور title مال برنامج استاذ لؤي. اللغة يصير. استغفر الله. كمل كمل حبيبي، يلا اكتب. تريد title ولا لا؟ title هذا، يلا كمل هذا. يلا استاذ قبل بوجهك للحره.